اعتقد انكم انتو نفسكم مظلومين ومديقين زيه حتى لو في ناس مش بتحب الاسماعيلي ولا صدبت كابتن خالد الطيب في اول مدخلة تلفونية بعد نجاح وعضو مجلس ادارة للنادي الاسماعيلي ننفرد معاك باول لقاء وقلتلك عتنجح وانت قلتلي انا متفائل بيك وانت قلتلي انا متفائل بيك ده حقيقي ده حقيقي الف مليون مبروك يا صديقي ربنا اخليك ربنا اخليك يا سيد عبد الناصر اشكرك ودايما يا ربي كده تخير معانا ان شاء الله يعني المنافسة كانت شرسة ومبروك ليك والعقل زايد ولكن قلنا بقى يعني المجلس بصفة نهائية كابتن خالد بصفة نهائية مهندس صحيح الكومي مهندس خالد زين خالد الطيب محمد قساما بلعيلة وليد شعيب اعطف ذايد ننفرد عاضي ومين امين سندوق شتل محمد مصطفى اه اه الاستاذ مصطفى الاستاذ امين سندوق ليك ما اتأكدتش منها بس غالبا مصطفى كان شارخ بس سألوني دلوقتي حازم اه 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 انا بقول لك عايز اتأكد منها لان هما اللي اندي حاتم حجازي حاتم حجازي رتا بين مصطفى وحاتم اه حاتم حجازي خلاص تأكد حاتم حجازي يب يا يالكومي خالد زين حاتم اجازي خالد الطيب والد شعيب محمد قسامة بن حيلة حاطف زايد نانس القاضي كل اللي توقعتهم بالاسم تخيل انا قلت لخالد زين خلي بالك انا استضافت خالد زين مبارئ قلت لقعة تنجح اه اه حبيب انت بعد ما كلمتني ولا اليوم اللي بعد لا بعد ما قفلت معاك كلمت خالد زين اه وبعد ما قفلت معاك كلمت يحيى القومي كلمت المجموع المسياحي اه اه يعني الحمد لله الاسمي كلها اللي توقع ما فيه حتى ننسي تحت الزن قلت المنافسة شارسة وننسي الاقرب انت انت قرأت المشهد اراءة جيدة سيد عبدالنس بس اللي يكون فعونكم اه يعني الدنيا صعبة والله احنا بنطلب من الجمهير انها تكون في ظهرنا يعني عشان خطر النادي عشان طبعا هم عارفين ايه اللي حصل في النادي واحنا مش بنقدم حاجة لكن احنا المجلس كله ان شاء الله يبقى على قلب راغا واحد عشان يصلح والفترة الجاية ان شاء الله ان شاء الله صعبة بس بجهود المخصين هتبقى كير يعني بإذن الله يعني اه خليني ومعايا الاستاذ خالد الطيب في اول لقاء اه لي بعد الفوز اه على الهواء مباشرة معي اه بصفة نهائية اه يحيى الكومي رئيس خالد زين نائب حاتب عجازي امين سانتوق خالد الطيب ايدو مجلس ادارة محمد قسامة ابو العيلة ايدو مجلس ادارة وليت شعيب ايدو مجلس ادارة عاطف زايد ايدو مجلس ادارة فوق السن وتحت السن نانسي القاضي اشكرك يا كابتل خالد واتمنينك التوفيق اشكرك يا سيد عبد الناصر شكرا جزيلا شكرا جزيلا